في مقطع اليوم راح نتكلم عن شخص، وهذا الشخص يعتبر من أخطر السحرة اللي أجوا بالتاريخ. ومو بس هيك عزيزي المشاهد، هذا الشخص كان يلقب نفسه بخليفة الشيطان على الأرض. ولسه أنا ما حكيت لكم إشي عنه. هذا الشخص عمل أشياء غريبة وعجيبة، فبمقطع اليوم راح نحكي عن قصته بالتفصيل وشو الخبايص اللي عملها. السلام عليكم، معكم اخوكم انا السيوف مقطع جديد. طيب بالبدايه لازم اقول لكم الله يسعدكم شخص على كميه الكلام الجميل والدعم اللي صار على المقطع الاخير. صحيح زي ما قلت لكم تعبنا المقطع وسافرنا واشتغلنا عليه اسبوعين مونتاج، لكن اقسم بالله كل شيء نسيته بس شفت كلامكم الجميل على المقطع ودعمكم اللي صار. الله يسعدكم وشكرا لكم، وباذن الله لقدام نحاول نعمل مقاطع زيه. طيب مقطعنا اليوم راح يكون عن أليستر كراولي اللي كانوا يحكوا عنه انه شيطان بهيئه انسان، على الاشياء والعجائب اللي عملها. وانا متاكد انه المقطع راح يعجبكم لان اعرفكم تحبوا المقاطع اللي زي هيك، فلهيك لا تحرمونا من ضغطكم على زر اللايك. وصحيح بدي منكم طلب صغير، تمام؟ في شخص اعرفه فتح قناه جديد باليوتيوب، تمام؟ وبصراحه حاب انه نصدمه، نوصله هيك فجاه فوق ال 15000 وهو يكون مصدوم من ناحيه المحتوى. صار منزل 4 مقاطع، لكن مقاطع صدقوني اسطوريه ويتعب على المحتوى كثير. فراح احط لكم رابط قناته بالوصف، اشتركوا عنده واكتبوا له من طرف مهند السيوف. خلينا نصدمه. اعتذر جدا طولت عليكم بالكلام، خلينا ندخل على المقطع. أليستر كراولي أو الملقب بخليفة الشيطان على الأرض. بالبداية خلينا أعرفكم عليه. أليستر كراولي مواليد بريطانيا، وبالتحديد مواليد عام 1875. طبعا أليستر معروف إنه من أشهر السحرة على مستوى العالم. الإشي الغريب بالموضوع إنه عيلته كانت عيلة محافظة وعيلة كمان غنية، يعني ما كان ناقصهم إشي. لكن هذا الشخص كان عنده حب فضول بالبحث بالعلوم الخفية والخارقة، وهذا اللي كان سبب بدايته بعالم السحر. طبعا أليستر بس اكتشف انه هذا ميوله مباشرة بلش يبحث عن منظمة او مجموعة يقدر يمارس فيها هذا الميول. فعليا أليستر كراولي انضم الى منظمة سرية واللي كان اسمها الفجر الذهبي. طبعا منظمة الفجر الذهبي هاي زي كيف اقرب مالها، يعني زي كأنها فرع من الماسونية، فهمتوا علي؟ طبعا منظمة الفجر الذهبي هي منظمة مختصة بالسحر، يعني شغلتهم السحر والتعامل مع الشياطين وشرب الدم والاشياء هاي تاعت الشياطين وهيك. المهم بعد ما انضم لهم أليستر كراولي انقسمت المنظمه لقسمين، قسم صار ببريطانيا وقسم صار بفرنسا. لكن مو هون الاشي الغريب، الاشي الغريب انه بعد ما انفصلوا رفضوا انضمام أليستر كراولي للمنظمتين، يعني ما خلوه يدخل لا المنظمه هاي ولا المنظمه هاي. تعرفوا ليش؟ لانه ببساطه عزيزي المشاهد الفتره القصيره اللي انضم للمنظمه سمعته السيئه وافكاره الشريره اللي كان يقول لك ما تخطر على الشيطان هي اللي كانت السبب بمنع دخول المنظمتين. يعني تخيلوا منظمات شيطانية ورفضت هذا على قد ما هي أعماله شيطانية أكثر منهم. متخيلين هذا كيف؟ لسه هاي بدايته. فهون قرر أليستر إنه يهدى شوي ويتجوز، وفعليا أليستر تزوج من روز كيلي، واللي هون تبدأ قصته المرعبة، لأنه بعد ما تزوج قرر إنه يروح شهر عسل على مصر. نعم عزيزي المشاهد على مصر، وهون تبتدي قصته بالسحر. وفعليا بس وصل مصر قرر انه يزور الاهرامات، وبس زار الاهرامات وشاف التماثيل والنحوتات اللي محطوطة بالحيطان واللي كانت يعتبروها الآلهة الفرعونية القديمة هاي، جاء شعور واحساس انه هاي تدل على علم الغيب المستقبلي. صار يقنع بنفسه انه هاي الآلهة المنحوتة على الحيطان تحاول تتصل فيه. هون بدت او ترسخت فيه فكرة التواصل مع الارواح، وبلش يقرأ كتب تحكي عن السحر، وبلش يقرأ كتب تحكي عن التواصل مع الارواح المخفية. وبعض المقالات تحكي عنه انه دخل الاهرامات وحشر حاله فيها لمدة شهر من دون ما يطلع ولا حدا يعرف عنه. طبعا ما اعرف عن مدى مصداقية هاي المعلومة، بس هيك قرأتها باحد المجلات. المهم هون بلشت تصير احداث يعني مو بس غريبة، يعني ما تتصدق. تعالوا خلينا نجي لأول حدث، واللي هو انه طلق زوجته روز كيلي، وركزوا على السبب لانه هالسبب راح نحتاجه قدام، واللي هو كان السبب بالنسبة له ادمانها على الكحول والمخدرات، واللي وصل مرته لمرحلة انها تنصاب بالجنون، وراح جابها وسلمها لمستشفى مجانين. رجع بعدها أليستر قرر انه يتزوج مرة ثانية، والشغلة الصادمة كانت انه الزوجة الثانية صار فيها نفس الزوجة الاولى، ادمنت على الكحول والمخدرات، انصابت بالجنون وراحت انتحرت. طبعا هون نكتشف انه الغلط مستحيل يكون فيهن، في اشي غلط عنده هو.
تقول لي ممكن يا مهند هو اللي يخليه يدمن على الكحول والمخدرات. اقول لك مستحيل. تعرف ليش؟ لانه هو تزوج 5 مرات، والخمس مرات نساء وكان يصير فيهن نفس الاشي. هل يعقل انه ال5 غبيات وكلهن كانوا يدمنوا على المخدرات والكحول؟ لا، بس هو في طقوس كان يعملها كانت تجبر النساء معه انها تتعاطى المخدرات والكحول. المهم بعدها أليستر بعد ما وصل مرحلة عالية بالسحر قرر انه يسافر على ايطاليا وبلش يشتغل بمجاله واللي هو السحر والتواصل مع الارواح الشريرة. فهون اسمه بلش ينعرف وينشهر بكل مكان. هون الحكومة الإيطالية عرفت عنه ومباشرة بس وصلته طردته خارج إيطاليا. طبعا نسيت أحكي لكم إنه كانت قدوته بالحياة اللي هو تجسد بافوميت، هذا اللي كثير نشوفه زي راس الثور واللي ينحكى عنه إنه أحد أشكال الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبعديها أليستر قرر قرار صادم واللي هو استغفر الله العظيم انه يعمل ديانة جديدة وهو يكون داخل الديانة النبي المكلف بتوجيه الانسان. استغفر الله العظيم. متخيلين كمية التخبيص اللي وصل لها؟ وفعليا ديانته بلشت تنتشر وبلش اسمه كمان يعلى ويعلى والناس بلشت ترد عليه وبلش يتاخذ مثل اعلى للشباب وكل هاي الاشياء. ليش؟ لانه كان مبدأ ديانته انه افعل ما تشاء، يعني افعل اي اشي بالدنيا، ما في اشي حرام، ما في اشي غلط، لا كل اشي مسموح لك. وبعديها بلش يحط قوانين شيطانية، وهاي القوانين يعني كان الهدف الأساسي منها إنها تدمر الديانات السماوية. شايفين فكره وين كان؟ وبعديها لهذا السبب قامت الناس تطلق عليه لقب غير الشيطان، صارت تحكي عنه أخبث رجل بالعالم. من الاشياء اللي كان يفكر بيها واللي كان يعملها. وطبعا بعض الاشياء اللي خلت الناس ترد عليه وتمشي وراه انه كان يعمل بعض الاشياء تعتبر خارقة للفيزياء او خارقة للطبيعة، واللي كانت طبعا اكيد بمساعدة الشياطين والجن، لانه كان يقدم يعني دم وقربان واشياء يقدمها للشياطين، فالشياطين كانت تتجاوب معه. فهذا الاشي كمان خلى الناس تصدقه او تتبعه. تعالوا خلينا نحكي لكم نهايته السيئة كيف. طبعا نهايته كانت جرعة زايدة بالمخدرات، واللي بعديها الناس ما صلت عليه ولا صلت عليه بكنيسة ولا بهذا، لا جابوه سووا له حفل بطقوس سحر أسود وجابوا جثته وحطوها بالنار وحرقوها، هم قاعدين يحكوا بطقوس شيطانية. شوف كيف كانت نهايته. هو قصته في منها من قصة فرعون. ليش؟ لأنه هو كان دارس التاريخ المصري، وقلت لكم قاعد بمصر فترة وهي اللي كانت أصلا بدايته بالسحر. فأتوقع بس بهيك انتهى مقطعنا اليوم. أتمنى أنه المقطع نال إعجابكم، وصحيح المقطع القادم راح يكون فتح صناديق عشوائية فيها جوائز مخيفة. انتظروا المقطع القادم راح يكون مختلف شوي. ولا تنسوا قناة الشاب اللي حكيت لكم عنه بدنا نفاجئ وراح تكون بالوصف، روح اشتركوا عنده. وإذا مو مشترك عندي كمان ما ضليش على 3 مليون، اشتركوا خلينا نوصلها بأسرع وقت. وأرجع أقول لكم نهاية المقطع شكرا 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 على الدعم اللي صار على المقاطع الأخيرة. الله يسعدكم واترككم بحفظ الرحمن من هون ليوم الأحد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.